سبيلها اللهم أبدلها دارا خيرا من دارها اللهم أبدلها دارا خيرا من دارها وزوجا خيرا من زوجها وأهلا خيرا من أهلها أخلت من الدنيا وأهلها وأنت غني عن عذابها وأنت غني عن عذابها وأنت غني عن عذابها أصبحت فقيرة إلى رحمتك أصبحت فقيرة إلى رحمتك محتاجة إلى رحمتك وأنت غني عن عذابها اللهم إن كانت محسنة فزد في حسناتها